معكم زبناء ديجيترونيك، مرحبا بكم. موعدنا جديد عاوتاني مع article جديد من النوع ديال الثلاجات. معنا ثلاجه سيرا، وشكون اللي ما كيعرفش سيرا؟ سيرا موديل قديم، معنا الحجم الكبير ديال 450 référence ديالها. كما كنشوفوا في هذا اللون ديالها gris سيرا. la fiche technique ديالها من ال classe ديال A، économique اقتصاديه. ال consommateur ديال شحال كت consommer في العام. الحجم ديال المبرد ديالها ديال ال congélateur 93 لتر، عندها التحت ديالها فيها تقريبا 300 لتر. وبالنسبة للصداع ديال الموتور ديالها باش ما كتكونش كيتسمع بزاف على حسب الثلاجة اللي كتكون خدامه خصوصا بالليل، عندها 43. حتى بالنسبة للحجم ديالها ديال ال congélateur، ونزيد نذكركم بان هذا النوع هذا راه statique، لانها كدير الثلج من داك النوع اللي كانوا الاولين هادو. الله يعمر هذا راه كيصبروا وبال garantie ديالهم، هادو احسن من اللي كاينين des marques دابا في السوق. سيرا كتبقى ديما جوده مزيانه. نشوفوا لها ديال التحت ديالها هنايا على حسب l'étagère ديالها، شحال من étagère عندها في الباب. l'étagère اللي عندها ديال الشبكة جوج مجوره لتحت، عندك فيها التيرموستا ديالها، كاينه التيرموستا ديالها اللي كتكون انت كت régler فيها على حسب البروديه ديالها اللي كتكون كتحكم فيها. والحجم تبارك الله كبير، عندها l'espace ديالها تقريبا 70 سنتيم عندها في العرض ديالها. معنا الحجم الثاني ديال سيرا، الثلاجة الثانية في ال référence ديالها ديال المعروفة بال DP 40. ها هي ال fiche technique ديالها classe A، DP 40 حتى هي classe A économique. عندها بالنسبة للحجم المبرد ديالها ديال تحت 219 لتر، عندها ال congélateur الفوق كيه 62 لتر، وحتى هي نفس الصوت ديالهم، عندهم système واحد، الصوت ديالهم هكا ما كيتسمعش. 42 في الصوت. بالنسبة للموتور كنشوفوا الطاجيرات ديالهم حتى هما على حسب الباب، عندها جوج ثلاثة طاجيرات، وهذه عاوتاني فين كيدار البيض، ثلاثة طاجيرات مشبكين ديال الشبكة، والبجر التحتاني على حسب الخضرة، والترموسات هي كتحكم فيها حتى هي. الترموستا هي حتى هي نفس الترموستا، حتى هي modèle statique على حسب الثلج، الموديل اللي كانوا في الاولين الله يعمرها دار. الطاجيره ديالها بالنسبة لل congélateur اللي كيكون عندها مقسم. نتبعوها عاوتاني كاينه الثلاجة اللي تابعه DP 30، هذه DP 40، هذه DP 30. الحجم ديالها عاوتاني حتى هي بالنسبة للحجم المبرد فيها 175 لتر و62 لتر. بالنسبة لل congélateur حتى هي classe A، 270 كيلو وات اللي كتاكل في العام، 42 حتى هو كيبقى نفس العبار ديالها على حسب الموتور. نشوفوا ال congélateur ديالها، هذه تقريبا قريبه لواحد DP 27 الصغيرة ديالها. عندها حتى هي جوج طاجيرات، عندها ثلاثة طاجيرات في الباب، عندها ال congélateur ديالها الفوق حتى هو مقسم، بينها كاينه بينها وبين هاد الصغيرة ديالها اللي تابعاها هي هذه DP 27. هما دابا عندكم كامل القياسات ديالها، كاينه DP 27 هذه الصغيرة، اصغر حجم عندكم في الثلاجة ديال السيارة statique هي هذه، جوج طاجيرات وعندها الاخرى اللي كيدار فيها البيض. هنا جوج شباكين، جوج شبيكات طاجيرات مشبكين بالمجر ديالها التحتاني، وعندها ال congélateur ما بينها وبين الاخرى DP 30 غير طاجيره زايدة عليها. وتا هو كيبقى l'espace ديالها العرض ديالها تقريبا فيها شي 55 سنتيم، ما كياخذوش l'espace. ها هما القياسات ديالهم كاملين، عندك ال DP 27 تابعه فوق منها ال DP 30 تابعه ال DP 40، عاد كاينه ال DP 450 الحجم الكبير ديالها. وما تنساوش abonnاو عندنا ان شاء الله في ال page، راسلونا الموقع الرسمي ديال ديجيترونيك digitronique.ma. وحنا راه الاشارة كما كنقولوا لكم، كاين شي تساؤل شي حاجة راسلونا. وما تنساوش les catalogues اللي كنديرو كل سبت، كونوا معنا في الموعد، تابعوا les lives اللي كنديرو، ومرحبا بكم ديجيترونيك دائما في الموعد.